حين تشتعل الخرائط وتطفأ الأنوار وتعلو صفارات الخوف، يظن الناس أن الدنيا تدار بالبارود، وأن المصير يكتب بالصواريخ، وأن الأقوى هو من يملك النار أكثر. لكن المؤمن يرى ما لا يراه غيره، يرى يدا فوق الأيدي وتدبيرا فوق التدابير، وربا إذا قال للشيء كن كان، فاطمئن فليس في ملكه شيء يخرج عن علمه، ولا في فضائه أمر يفلت من حكمته، ولا في قدره سهم يطير إلا وقد كتب مساره قبل أن يصاغ حديده. نعم، الحرب مخيفة، ونعم الأخبار تربك، ونعم القلب يضيق إذا رأى صور الدمار وسمع لغة التهديد وتخيل الأسوأ. لكن المؤمن لا يعيش على تخيلاته، بل يعيش على توابته، توابته التي تقول إن الله حي قيوم لا يغفل ولا ينام ولا يعجز. ليس كل صوت تسمعه يعني أن القيامة قد قامت، ولا كل عنوان عاجل يعني أن القدر قد انتهى، ولا كل تصعيد يعني أن رحمة الله قد انقطعت. الناس حين تشتد الأحداث يبحثون عن تحليل سياسي، والمؤمن حين تشتد الأحداث يبحث عن يقين رباني. الناس يطمئنون إن هدأت نشرات الأخبار، والمؤمن يطمئن إذا هدأت نفسه في حضرة الله. ثم تذكر هذه القاعدة التي ترفع عن قلبك نصف الحمل. ليست مهمتك أن تحمل العالم، مهمتك أن تعبد الله في هذا العالم. أنت لست مسؤولا عن حركة الدول، ولا عن قرارات الجيوش، ولا عن خرائط الصراع، لكنك مسؤول عن قلبك ألا ينهار، وعن لسانك ألا ييأس، وعن صلتك بالله ألا تنقطع. ولا تظن أن الطمأنينة تعني أنك لا تخاف. الطمأنينة أن تخاف، لكن لا تسلم خوفك لغير الله. أن تقلق، لكن لا تجعل القلق قائدا لحياتك. أن ترتجف ثم تتوضأ وتصلي وتقول حسبي الله ونعم الوكيل. ومن أعظم الطمأنينة أن تعرف أن الدنيا مهما اشتعلت فهي إلى انطفاء، وأن الحرب مهما امتدت فهي إلى انتهاء، وأن الظلم مهما علا فهو إلى زوال، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وإذا جاءك القلق ليلا وبدأت تخيلاتك تخيفك، فافعل 3 وهي دواء مجرب. قل يا رب سلم، وكررها حتى تهدأ نفسك. صل 2 فالركعتان تسكنان ما لا تسكنه 1000 فكرة. أغلق الهاتف قليلا وافتح المصحف قليلا، فما جف قلب كان القرآن جاريا فيه. ثم اسمعها كلمة تطبطب على قلبك. المؤمن لا يطمئن لأن الواقع جميل، بل يطمئن لأن ربه كريم. ولو التهبت الأرض فالله ألطف، ولو تعاظمت الأزمة فالله أعظم، ولو ضاق الطريق فالله أوسع من الطريق. وأخيرا، اجعل دعاءك سلاحك، وهدوءك موقفك، وإيمانك درعك. ولا تنسى أن الله إذا أحب عبدا جعله في قلب العاصفة ثابتا، لا لأن العاصفة ضعيفة، بل لأن الله قوي. اللهم طمأنينة تسكن القلوب، وأمانا يملأ البيوت.